اخر حاجه كنا قلناها مع بعض انا وانت الدور اللي فات لما كنت كلمتك عن ايه؟ ها ذكرني. عن صلاه الجمعه والمسك اللي كان بيترش قلت لك بقى ساعتها كان في حاجه حلوه قوي كنت نفسي اطبقها هنا في مصر هنا، كنت نفسي اعملها في سيد عمر بالذات والله. كنا يوم الجمعه بالذات لما نروح نصلي الجمعه هناك، ففي مسجد هناك مشهور قوي اسمه مسجد باريس سانك، اللي هي مسجد باريس الخامسه او منطقه باريس الخامسه، سانك يعني خمسه. فالمهم تروح اصلي ابص الاقي راجل اسمر مغربي ماسك بتاع عامله زي البخاخه كده صغيره وعمال بيرجعها في ايديه ويخلينا قاعدين ويرش علينا. لقيت كل الواحد ابص الاقي الواحد فينا وقاع كده جت ريحه حلوه عليه، قلت الله ايه الحكايه دي؟ ده حكايه حلوه قوي ما نطبقها في مصر. اول ما نزلت مصر حبيت ادور على الحكايه دي بتبقى فين، معرفش. لقيت نفسي هشتري بخاخه زي بتاع الناموس كانت شكلها بايخ، انما الراجل بيجيب حاجه كده بتترج، عارف المبخره زي المبخره كده بالظبط، يرجها كده وايه ويرش على الناس ويقعد. دي كانت من ضمن الحاجات اللي كانت حلوه قوي اللي كانوا بيعملوها الاخوه المغاربه هناك. برضو من الحاجات الحلوه اللي كانت بتتعمل هناك في مسجد اسمه مسجد ستالينجراد. دي منطقه جنب المنطقه اللي انا كنت ساكن فيها اسمها منطقه جوريس. منطقه ستالينجراد بقى كانت الخطبه هناك نصها عربي ونصها فرنساوي، والعربي بتاع الجامعه الجزائريه ما بتفهمش ثلاث ارباعه، يبقى انت قاعد منتظر الفرنساوي وانت في الفرنساوي مكسر، فانت تطلع من الخطبه مش فاهم اي حاجه، واخد بالك. فكنا بعد ما نخلص كان احسن حاجه في الموضوع ده كله في الصلاه في ستالينجراد كنا كلنا بنشوف بعض، كانت عامله زي سوق عكاظ. نخرج نبص نلاقي كل المصريين وكل العرب بيتقابلوا مع بعض، اللي مش لاقي شغل بيكلم اللي عنده شغل، واللي ما شافش حد بقاله فتره بيطمن على احواله. فكانت بتبقى زي ما نقول احتفاليه حلوه في يوم الجمعه. وعلى فكره هناك كنا بنلبس جلاليبه وكاننا في سيدنا الحسين، ما كانش حد هناك بيقيد حريتك في اي حاجه، يعني يمكن احسن من هنا شويه. فكانت الامور هناك سهله وما فيهاش اي حاجه تضايقك، وكنت بتبص تلاقي نفسك ناس قاعده بتبيع كتب اسلاميه قاعدين زي قدام السيده زينب وحياه ربنا، تلاقي ناس قاعده بتبيع كتب وناس قاعده بتبيع عرس وناس مش عارف ايه حاجه احتفال. الفرنسيين كانوا بيستغربوا، بس الحاجه الوحيده بقى اللي كانت وحشه بقى في الاحتفاليه دي صوتنا كان بيبقى عالي، صوتنا كان بيبقى عالي. وكان برضو العربي مش عايز ينسى الحته دي، كانت ده العربي. حتى لما كنا نطلع المترو تبص تلاقي الفرنساويين اللي ماسك كتاب بيقرا فيه، واللي ماسك سندوتش بياكل عشان يوفر وقت الاكل اللي هياكله في الشغل، مش زينا احنا هنا في الشغل. هنا تبص تلاقي الراجل اول ما يروح الشغل يروح جايب طبق فول وطبق مش عارف ايه ويقعد يضيع نص وقته في الاكل والشرب. تبص تلاقي الفرنساوي ماسك سندوتش بايده الشمال وماسك كتاب في ايده اليمين وقاعد في المترو. فدي دي فروق بقى، ثقافه شعب، فرق بيننا وبينهم في استغلال الوقت في كل حاجه. دي كانت بعض المواقف اللي انا حبيت اقولها لك كده كمقدمه. نيجي بقى بعد كده في ايه؟ اول ما رحت فرنسا يا سيدي كلمتك انا عن الفتره الحرجه اللي بدانا، كنت انا رايح ما اعرفش يعني ايه بنتيره ويعني ايه دهانات ويعني ايه الشغل، فبدات اتعلم لحد ما لقيت ايديا كانت بتجيب دم وانا بصنفر بغشم وما اعرفش عن ايه صنفره ولا اي حاجه. فالواحد كان اهم حاجه عنده انه يشتغل ويجيب قرش عشان ما يمدش ايده لحد، وانت اسوء حاجه هناك انك تستلف من حد فلوس، خد بالك، لان معادن الناس الحقيقيه بتبان في الغربه. وقلت لك برضو موقف قبل كده وهعيده لك النهارده ان شاء الله، موقف لما دراعي اتكسر هناك ما بتلاقيش حد حواليك. فالمهم اول ما رحت هناك افتكر ان عبد الله شنن الله يمسيه بالخير وده راجل اصيل اتصل لي بواحد اسمه عبده حشيش، قال له في واحد بلدياتي لسه جاي الموقف ده انا ما قلتلكش خالص، خد بالك. وبعدين انا عمال بلح على عبد الله، بقول له عايز انزل شغل عشان انت عارف الوقت. قال لي ايه ده؟ اصبر مش عارف ايه، انت لسه جاي ما بقالكش يومين. قلت له عشان اجيب مصاريف السكن. قال لي مالكش دعوه، اي حاجه تحتاجها الحقيقه تتقال. الراجل ده في غيابه عبد الله ده كان شايلنا بصراحه برضه. قال لي مالكش دعوه يا عم، اي حاجه انت محتاجها قول عليها بس مالكش دعوه لحد ما ربنا يكرمك وتنزل مع واحد شغل. فنزلني مع واحد اسمه عبده حشيش، راجل منوفي احط ولا محط. فالمهم نزلت معاه يا سيدي، فبدل ما اتعلم النقاشه وداني ان انا اشتغل حاجه اسمها النتوياج. النتوياج دي يعني تنظيف، زي كانك بتاخد واحد ايه ينظف لك مكان ما بعد الشغل. يعني انت بعد ما بعد الشغل احيانا الناس اللي شغالين احيانا بيسيبوا بعض الحاجات للناس اللي هي الايه الشنفات اللي زي حالتنا احنا لسه رايحين هناك جداد. فانا مسكت بقى يا سيدي بقى راجل اداني شويه اسانس دي في اللغه هناك يعني ايه ماده تنظيف. احنا هنا بنقول اسانس اللي هو بيتضاف على التمر الهندي والحاجات الحلويات والحاجات، هناك كلمه اسانس يعني سائل بيضاف على المنظفات عشان تنظيف الاراضي اللي هي خصوصا اللي زي السيراميك وزي المشمعات وحاجات زي كده. فمسكت بقى ايه الاسانس ده وبدات ايه اشتغل في تنظيف المكان.
فللاسف كنت بنظف بغشم، فبدل المكان كان انضف انا خليته اوسخ، لاني ما كنتش عارف الراجل ما علمنيش انضف ازاي. فكنت البقعه بدل ما كانت ملمومه كنت بوسعها اكتر، لحد ما الراجل جه لطمني وقال لي ما تنزلش معايا تاني. ده كان اول يوم ليا في نزول الشغل هناك. بعد كده بقى يا عم الحاج ربنا اكرمني بنزول الشغل مع واحد تونسي في شغل مش محتاج مهاره. الشغل ده كان عباره عن دهانات، بس مش دهانات شقق بقى، دهان الشقق بيبقى فيه دقه شويه، لكن دهان الواجهات ما بيبقاش فيه دقه. ليه؟ لان عاده الواجهه ما بيبصش عليها بصه يعني فيها امعان زي ما تكون انت جوه شقه، لما تكون جوه شقه بتبقى الحيطه قريبه منك، لكن لما تكون شغال على واجهه اي حد معدي في الشقه في الشارع بيشوف الواجهه بيقول الله ينور، حتى لو كانت اي كلام يقول الله ينور. فكنت شغال، الراجل علمني ازاي امسك بتاع ده الرولة، وبدات ادهن. كنت بدهن ببطء قوي، قعد يقول لي لا تبدا كذا وتسوي كذا وتعمل كذا، ولبسنا حاجه اسمها البلان. البلان ده عباره عن البدله البيضاء الخاصه بالجماعه البنتريه، الجماعه اللي بيشتغلوا في البنتر دي كلها، اول حاجات بقولها لك لاول مره. كنا بنقف بقى على حاجه. ادواتك بقى هناك ايه يا استاذ بسام وانت بتشتغل في النقاشه، خصوصا الشغل الخارجي اللي هو بنقول عليه الروفرمانت. ادواتك بقى هناك عشان تشتغل شغل زي ده، هو نمره واحد فيه خطوره، نمره اتنين ثانيا ياما مات ناس كتير هناك، وياما جثث مصريه اتبعتت وكانوا بيلموا لها فلوس عشان يبعتوها على مصر. فكل واحد بيشتغل وهو خايف، لانك شغال على بلاتو يعني ايه؟ تلاقي نفسك طالع من الارض الدور السابع او الثامن في واجهه المبنى اللي هي البطيمه، طالع على بلاتو. البلاتو ده عباره عن احبال انت وزميلك قصاد بعض. عارف المرجحه؟ مش المرجحه لما تركبها بيبقى فيها ممكن واحد او اتنين جنب بعض في المركبه بتاع المرجحه ديت. بص تلاقي انت وزميلك طالعين، انت ماسك حبل وهو ماسك حبل، انت تشد وهو يشد في وقت واحد. لو هو شد في وقت وانت شديت في وقت بيحصل عدم توازن في الايه في البلاتو، فلازم انتوا الاثنين تطلعوا مع بعض، يتأدفوا مع بعض بالحبل، لانك لو حصل اختلال جميع الادوات اللي انت حاطها في البلاتو هتقع على راس الناس اللي ماشيه تحت في الشارع، يعني ممكن تجيب لك بلوه. خلي بالك من دي. فكنا لازم نبقى فيه نسبه تركيز، نتشد مع بعض الاحبال ونطلع دور. الدور اللي نطلعه ندهنه، او قبل كده ننضفه الاول، ننضفه ونظبط شبابيكه. اذكر لك موقف حلو قوي جمعني مع محمد رشاد زرزوره اللي هو ابو منه، اللي هو كان فاتح محل هنا على راس المدرسه دي اللي هو بتاع اللب ده. واحنا شغالين وراكبين في البلاتو، بس انا لقينا واحده فرنسيه فتحت الشباك، بونجور مسيو بونجور مسيو، ايه بحق؟ فبصيت انتوا ايه؟ بقول ايه؟ وبعدين احنا عايزين بونجور، مش عايزين حد يقول لا بونجور ما بونجورش، عايزين نشتغل عشان احنا بنخبط، مش عايزين حد يكشفنا خالص. بونجور. فراحت قايله شويه كلام، هو كان اقدم مني ب5 6 شهور ومع ذلك ما كانش بيعرف يتكلم فرنساوي. فعمال يقول لي هنعمل ايه؟ قلت له يا عم ما ترد عليا، انت راجل بقالك 7 شهور، انا لسه جاي خام. قال لا بقول لك ايه، اتلم وخلي كان نهارك ابيض يعدي، عشان والله انت من امثالك في ناهيه مكوم ورا الباب. امثالك مكوم ورا الباب، احنا مش ناقصين بقى غم عصب. وبعدين هي تكلمه لا وي، ما كانش حافظ غير وي. كل ما تقول له حاجه يقول لها وي. وبعدين الست اللي احنا فهمناه بقى ان كانت بتقول ايه؟ لو سمحتوا وانتوا شغالين مش عايزه حد فيكم يخلي زيت يجي ناحيه الشباك يبوظه، لانك انت بتدهن اطار الحيطه اللي هو الدوران بتاع الحلق بتاع الايه؟ بتاع الحيطان، ما تجيش ناحيه الشباك. هو عمال يقول وي. كانت هي اخر النهار بتفتح الشباك ملخبط. قلت له كده معناه بقى عمال تقول وي وراح تعمل مرد انتوا ما بتفهموش، نوكم بغو انتوا ما بتفهموش حاجه خالص. فجاء الراجل المهندس قال لك الست بتقول لك كذا كذا، قال له احنا مش فاهمين، احنا مش عارفين حاجه. قال لما حد يقول لك على حاجه زي كده ما تقعدش تقول وي وتحط نفسك في المسؤوليه وتيجي نفسك في الاخر تزعل. فالمهم عدى الموقف على خير وعملنا تنظيف للمكان اللي هو بوظه. موقف تاني كان لحمدي الشحيم وانا قلت لك قبل كده، كنا شغالين في عز الحر في عز الولع وقالعين الفانيلات وواقفين على البلاتو، وكان برضه شغل خارجي، وحمدي الشحيم بقى متجلي بونجور مسيو بونجور مدام، وجينا واقف في السيران ميرسي وعمال يرفع ايديه ولسه هو ايه المجنون اللي تحت ده الله العظيم. ميرسي لو موند توت لو موند يعني كل العالم، توت يعني كل ميرسي. هتلم الدنيا علينا، الناس عماله تبص علينا تقول هو في مجانين فوق ولا ايه؟ فالمهم ده كان موقف تاني، واقطع معاك واخد بريك بقى عشان اجمع المواقف التانيه اللي اقدر احكيها لك بعد كده. بقى يا استاذ بسام لمواقف تانيه بقى كانت يوم الويك اند.
الويك اند بقى عندهم في فرنسا اللي هو الجمعه والسبت. اسف، السبت والحد. اسبوعهم مش في فرنسا بس، في اوروبا كلها بيبدا من الاثنين اللي هو اللاندي. فكان ايه، احيانا بعض المصريين يجي لهم شغل في بعض الايام من يوم السبت والحد، فكان يشتغل. فكانوا الفرنسيين بيبصوا لنا على اننا عالم متخلف، اللي يروح اللي ما يريحش جسمه ويحترم كلمه فاكانس دي او ويك اند. عندهم حاجه مقدسه، عندهم انك يوم اجازتك تكرم جسمك، تكرم نفسك، ودي كلها حاجات اسلاميه فعلا يعني. فكان ايه، بعض المصريين كانوا ينزلوا الشغل وبص تلاقيه عمال في المترو عامل صوت وقلق، واخد ادوات، واخد مش عارف ايه، وراح يشتغل. فكان هو بالنسبه له اليوم ده بيبقى يوم تكريمي له، يوم اخر نهايه الاسبوع. ففي يوم طبعا احنا شغالين في مكان، فكنا بنخبط جامد. انا بقول لك السبت والحد بيبقى ايام راحه بالنسبه لهم، فاحنا بقى كان شغل فيه بنشيل حاجات ونحط حاجات ونخبط حاجات. فبصينا لقينا من كتر تخبطنا اثناء شغلنا، واحد من الفرنسيين اللي جنبنا، مش من الناس اللي هي السكان يعني اللي في الباطمه، راح متصل بالبوليس. قال لهم انا مش عارف اقعد في المكان بتاعي، وفي ناس عماله بتخبط عليا. فوجئنا في اليوم ده ان في بوليس جاي بيخبط على الباب، واحنا كنا شغالين جوه. كنا شغالين في اليوم ده شغل داخلي مش شغل خارجي. الشغل الخارجي انا قلت لك عليه اسمه روفرمان. شغل الداخلي بيبقى شغل في ايه، في الشقه نفسها. بس انت هنا بوليس بيخبط علينا وايه، بنجو مسيو بطاقتك اوراقك، زي على راي عوكل، اوراقك. بيقول لك بابيه يعني الاوراق. فايه اوراق بابيه؟ قلنا له ايجيبسيان. الراجل سمع كلمه ايجيبسيان وفرح قوي. بس انا ايه، ايجيبسيان بالنسبه لهم يعني فرعون، وكلمه فرعون عندهم في فرنسا بالذات حاجه مقدسه. قال انت عامل ايه؟ فهمنا بقى ان احنا عاملين قلق، والراجل اللي جنبنا الساكن اللي جنبنا مش قادر يعني يحتفل بيوم الويك اند بتاعه. هم عاده ايامهم الويك اند دي بالنسبه له بيصحى براحته، بيخرج، بيظبط اموره في سكنه، مش عارف ايه. انت ما تجيش بقى تتنخص حياته. فاحنا بقى عمالين بنكسر ونخبط ونرزع، واحنا بنشتغل بغشم، ومش محترمين يوم الايه. فالحاجات دي عندهم يعني اساسيات، عندهم مقدسات، عندهم ان الاجازه اجازه والراحه راحه والشغل شغل. فالراجل بعد ما قلنا له الوضع كذا كذا واحنا مش واخدين بالنا وما كناش نعرف، فالراجل احترم نفسه وايه، ونسي كلمه حتى بابيه واتكل على الله. خد بالك. فعدى اليوم ده عم على خير. ومر عليا يوم تاني من ايام الويك اند، فكنا بننزل انا ومحمد رشاد زرزوره نعمل ايه بقى. كان في سوق، انا قلت لك ان انا كنت ساكن في منطقه اسمها الباستيل، قلت لك عليها قبل كده، اللي هي السجن وعرفتك انا معناها، وانت قلت لي ده السجن. الباستيل دي كانت اشهر سجن في فرنسا. هذا السجن اتعمل في ايام الثوره الفرنسيه، هذا السجن، وتشوفه فعلا تحس ان مبنى فخم، بوابات، عارف بوابات مجرى العيون، عامل زي بوابات مجرى العيون بالظبط. فالمهم كنا بنخرج انا ومحمد رشاد، كنا ساكنين مع بعض. فخرجنا بقى نتسوق. اول ما بتدخل السوق بقى تلاقي ايه، تلاقي السوق بقى واحد يقول لك ما كانش لسه بقى حصل حاجه اسمها الاتحاد الاوروبي. كان لسه كل دوله اوروبيه على حده، يعني ما كانش لسه الدول الاوروبيه دي اتحدت مع بعضها زي دلوقتي. الاتحاد الاوروبي بالمناسبه اسمه الشنجل، الاتحاد الاوروبي اسمه الشنجل. ايامنا احنا بقى كان كل دوله لوحدها. فكان لسه الفرنك اللي هو العمله الرسميه لمين؟ لفرنسا. زي ما الدولار لامريكا كان الفرنك لفرنسا، ما كانش بقى اليورو لسه طلع خالص. فكنا داخلين نبص بقى البياعين من على بعد بقى تروح دفرا. اقول له يا محمد تروح دفرا يعني ايه؟ يقول لي يعني 3 كيلو بايه؟ ب 10 دفرا 3 كيلو ب 10. فدخل، فبصيت لقيت نفسي سرحت محمد. وانا بقى في حاجه عجيبه، اي مكان اروحه جديد عليا عندي حته التطلعات، لازم اشوف دي ايه ودي ايه ودي. فسرحت محمد، فتهت بمحمد. محمد اتجه في سكه وانا رحت في سكه. انا رحت في سكه لقيت ناس بتبيع هدوم قديمه، هدوم مش قديمه بمعنى كلمه قديمه اللي احنا نعرفها، ولكن حاجه تتلبس 10/10. كنت انا بقى بدور، لسه رايحين انا وحمدي الشحيب جداد، فكنت عايز اجيب لبس تقيل عشان ما احسش ببرد. فرحت على ايه، الناس اللي هي بتبيع اللبس اللي هو الايه اللي زي كده. قعد محمد رشاد زرزوره يلف عليها من الساعه 10 لحد الساعه 2، لحد ما ما كانش بقى لا في تليفون محمول ولا حاجه زي كده خالص، لحد ما محمد رشاد زهق مني وروح على السكن. وانا بعد كده رحت له، بيقول لي قلت له انا كنت بلف. قال لي مش احنا خارجين مع بعض، مش نمشي مع بعض، اللي انت عايزه
انا خبرتي كلها كلمه خبرتي بقى ليها 5 6 شهور بقى اتسمت خبره. خبرتي كلها هديها لك وهعرفك دي ايه، تركب المترو ازاي، تروح شغلك ازاي، تيجي من شغلك ازاي، اما تحب تروح سوق تشتري ازاي، مش عارف. اتعلمت منه الحاجات دي لدرجه بقى انا بقى بعد كده كانوا بيسموني بقى ايه اللي هو اي واحد يجي من مصر كنت انا اللي امسك بقى الحكايه دي، انا اللي امسك الففه فرنسا، اعرفه ركوب المحطات، اعرفه خطوط الدركسيونات. الدركسيون كلمه دركسيون يعني الخط المباشر، يعني اللي هي جايه بالانجليزي اللي هي الدايركشن اللي فهناك بيسموها الدركسيون. لما كان بقى بيجي لي واحد زي محمد صلاح شرنجالي، محمد فتحي اذا كنت تعرفه، دولك الناس اللي هم جولي من ناحيه بقى. فكنت الحاجات دي اتعلمتها. كنت باي حد بيجي لي كنت اخرج بقى اوريه معالم فرنسا. يعني اكتر واحد راح بتهيألي كده متحف اللوفر من ناحيه انا الحمد لله. وهجيب لك صور ان شاء الله ليا وانا والصحبه الناس اللي جات لي هناك كلها واحنا في متحف اللوفر مع بعض. ومتحف اللوفر ده يا استاذ بسام تلتينه بيتكلم عن مصر. متحف اللوفر شوف لما متحف لفرنسا وهو مفروض في بلد اجنبيه وعماله بتعمل زي ما تقول اعلان عن السياحه المصريه في بلدها هي، فتخش جوه بقى تلاقي كل حاجه انت شفتها في مصر، ابو الهول تلاقيه هناك، الاهرامات تلاقيها هناك، حتى لدرجه من كتر حبهم اسمها ايه الاثار المصريه حاطين هرم زجاجي. استاذ وجيه كل حاجه متوصله. شوف الزراير اللي بره، الزراير اللي بره لا في زراير بره خاصه بالكنترول بتاع الاجهزه. تمام. واخد بالك. فالمهم ان السوق ده كان اسمه اللي انا رحت انا ومحمد رشاد كان اسمه سوق داليجر، كان جنب السكن بتاعنا بالظبط. فكان برضو من الحاجات الحلوه اللي كنا نعملها انا ومحمد رشاد واحنا جايين. كنا نشتري حاجه اسمها الباجيت. الباجيت ده اللي هو العيش الفرنساوي. تبص تلاقي الرغيف طويل يعني طوله حوالي 80 سم. من حلاوه العيش يا ريس كان الواحد ياكله هو حاف عقبال ما نروح البيت نكون خلصنا العيش اللي احنا اشتريناه، واحنا اصلا شارينه عشان نغمس بيه اكل في الله. كنا بقى هناك اتعلمنا بقى ازاي نطبخ وازاي نغسل وازاي نعمل الحاجات دي كلها. الغربه بتعلمها لك. من ضمن الحاجات اللي اتعلمتها من واحد اسمه عبد الزمر، عبد بن الحاج هاني الزمر اذا كنتوا تعرفوا، وش احمر كده. كان جالنا بعد حوالي سنه كده وانا هناك. عبده خريج سياحه وفنادق، كان طباخ ماهر. علمني ازاي اعمل الرز حبه وحبه، يعني حبايه بني وحبايه بيضه. طبعا الكلام ده بالنسبه لك انت حاجه غريبه شويه. في حاجه تمام كمل. خد بالك. لو عايز احكيها لك ممكن اعلمها لك يعني، لكن انا بقول لك حاجه كده على ايه مرور الكرام، يعني من ضمن الايه اليوميات اللي احنا شفناها هناك واللي احنا عشناها. افتكر في يوم من الايام كان في واحد اسمه عبده زايد، ده راجل صاحب شغل زيت ودهانات. اتصل على عبد الله شنن وقال له انا لو تعرف حد عايز ينزل شغل بيدهن كويس ومش عارف ايه هاته لي. فنزلت معاه. كنت انا في اليوم ده قاعد من غير شغل يا بسام. الراجل ده كان راجل كويس جدا، والراجل بصيت له قال لي اسمك؟ قلت له فلان الفلاني حمدي عبد العزيز. قال لي طب يا عم حمدي انا رايح الحج وهسيب لك الشغل. والراجل بقى ايه كلمه بقى اسيب لك الشغل معناها ان بيسيب له واحد بقى عنده خبره. قلت له يعني ايه بالظبط؟ قال لي هسيب لك المبنى كله تدهنه انت والناس اللي معاك، وانت الالفه بتاعه، وانت اللي هتوزع الشغل، وانت اللي تعمل، وانت اللي تشيل، وانت المسؤول عنه. فبسام خدت الحكايه دي باهتمام قوي، بس انا ما عنديش من الخبرات اللي تقدر تغطي احتياجات الراجل ده بالنسبه لدي تتعمل ازاي ودي تتعمل ازاي. بدات امسك المبنى حته حته وبص في حاجات كتيره انا مش عارفها، بس مكسوف ان انا اسال فيها، مش لاقي حد اساله. العيال اللي معايا كلهم معظمهم جداد، وانا شغال اثناء الشغل بقى يجي الباشمهندس الفرنساوي يعدي يقول بيها يعني كويس بيها او الحمد لله عدت، ندهن الباب كويس. بصيت في حاجات بقيت ادهنها من غير صنفره بس، وفي حاجات عايزه تظبيطات بالجبس، يعني في الحيطات حاجات مترمه يعني حاجات مكسره كده، فلازم ما تدهنهاش، لازم الاول تظبطها. فانا دهنت بدون ما اظبط. بصيت الراجل بعد ما جه من الحج اتصل عليا قال لي ايه اللي انت عملته ده؟ انت خربت بيتي، ده انا واخد المقاوله ديك ب 250,000 فرنك، انت كده عملت عليا جزء، وانا دلوقتي هضطر اعيد الشغل ده كله. هو قال لي الكلمه ديك وانا بصيت لقيت نفسي قفلت على نفسي وما خرجتش للشغل تاني لمده اسبوع.
لان حسيت ان انا ضريت الراجل ده، وخدت عهد على نفسي. خلي بالك من الكلمه دي، خدت عهد على نفسي ان ما اقبلش حاجه اقول ان انا شغالها كويس الا لما اكون متاكد من نفسي. لان انا بوظت حاجه للراجل، والتقيت الراجل يا عيني كل يوم التاني ابص الاقي عبد الله عشان يقول لي ايه اللي انت عملته ده؟ انت ضريت الراجل، انت عملت الراجل. فكان ليا فلوس عند الراجل ده حوالي 20 يوم شغل في 200 فرنك بحوالي 4000 فرنك. كنت ال 4000 دول فرنك دول يا بسام انا باني عليهم امال. كنت عايز ابعت مثلا فلوس لاهلي في البيت عشان والدي ووالدتي واخواتي. كان لسه جمال اخويا اللي انت عارفه ده كان لسه في ابتدائيه او في اعداديه، حاجه كان في اعداديه وكان لسه بيتعلم، وانا كنت نفسي ان انا اعمل حاجه حلوه معاهم وابعت لهم فلوس. اتدمرت الحكايه دي بان انا ما خدتش فلوس من الراجل وقعدت في السكن حاطط ايدي على خدي مش لاقي حد، وخايف ان انا اتصل على اي حد انزل شغل الا لما اكون متاكد من نفسي. فدي كانت برضو من المواقف اللي علمتني ان انا ما اشيلش المسؤوليه طالما انا مش اهلي لها. بالك الموقف اتكرر معايا بعدها بسنه، لما هبقى احكي لك في وقته لما ابقى اجي اسجل معاك تاني. المهم يا سيدي الكلام ده بالظبط الاوضاع ديك او المواقف ديك اللي انا بحكيها لك كانت لحد سنه 91. في سنه 91 لما صدام، خلي بالك من الموقف ده، صدام دخل الكويت في شهر 8 مش عارف 90 ولا 91 حاجه زي كده. دخل تقريبا والله اعلم في سنه 90 دخل الكويت. الموقف ده يا سيدي علم معايا في حاجه. واحد من ناهيه جالي اسمه محمد فتحي شنن. في اليوم اللي محمد فتحي شنن ده جه صدام دخل العراق وانا وقعت على دراعي اتكسر. كنت بدهن في مبنى وبعدين واحد ساندني بالسلم، فبصيت يطلع سيجاره وبيشربها. اثناء شربه للسيجاره ما اهتمش بيا، فالسلم اتزحلقت من الارض فوقعت على دراعي اتكسر. قعدت في الحكايه دي 3 شهور بسبب الموقف ده. فعلمت معايا موقف ان قلت له بقيت بعد كده كل ما اشوف محمد فتحي شنن ده اللي هو بالمناسبه متجوز بنت الحاج مجدي عبد الهادي اللي كان مدير مدرسه الثانويه الثانويه. محمد فتحي شنن ده كل ما اشوف محمد اقول له يا شراره انت دخلت فرنسا، وحاجتين علموا معايا في اليوم ده: دخول صدام للكويت ووقوع على دراعي. برضو من المواقف اللي كانت كويسه جدا. اهلا ما عندوش حد ياخد منه الحاجات دي يا كلام يعني نحاول نسخن كده يعني بعد طب عشان تبان في البتاع ده انك انت راجل شغال هنديك الحصه الثالثه احتياطي. فين ليه؟ في اولى تاني. اولى تاني بتاع زرع. ماشي. اظن الدور زي الفل. ترمي القرش احنا يا عم حمدي خلاص كده لما بنعتمد على الرجاله. يا دي يا ابن الايه